صباح الخير. يعني وجهي مقوفل، يلاه كنشرب القهوة ديالي. طاس ديك الماغ اللي كنشرب فيه قهوة تهرس البارح، ما كتهرس لي شي حاجة signal من غير الناس اللي كانوا حاضرين في رمضان، طاح لي الزجاج وداكشي. المهم انا الزجاج كيعطيني signal وكيعطي للناس كاملين، فكنعرف في اسوأ الاوقات. لكن الحمد لله واخا داك الماغ عزيز عليا، ضرب معايا شي عامين دابا خديتو في السويد. تهرس لي الاولاني في الدنمارك، الثاني في السويد. دابا كاع الدراري صحابي اللي كانوا كيسافروا معايا كيشوفوا داك الماغ كيقولوا باقي عندك هذاك، ايوا راه البارح تهرس. ولكن الحمد لله انا ملي كنشوف راسي وصلت لهاد المستوى، خصني البحر، يعني خصني نتمشى في البحر ولا خصني نعوم فيه ولا. للاسف الجو باقي.